راجع للبلاد راجع للحل وأهل الأرض راجع راجع يتعمر راجع للبلاد راجع للحل وأهل زكي نصيف ابن مشغرة البقاعية ورث الفن والصوت من والدته التي كانت تغني الشروقيات حزينة الطابع. صوت أمه والفونوغراف الذي يعبأ باليد والذي اشتراه والده من محمد لحام والد دريد لحام شكل إطارا فنيا مناسبا ترعرع زكي نصيف في أجوائه. أحلى من أحلى نغمي وأغلى من الروح نغمة كلمة يا أمي بغصت مجروح أحلى من أحلى نغمي وأغلى من الروح نغمة كلمة يا أمي بغصت مجروح. بدأ يعزف على المجوز وهو فتى صغير ثم على العود دون أي إلمام بقواعد اللحن والموسيقى. من أوائل الملحنين والمغنين اللبنانيين في القرن العشرين ومن أكثرهم إبداعا. قدم زكي نصيف أكثر من 500 أغنية من ألحانه بصوته أو بصوت فنانين آخرين. تخيلت أنا أنه مجموعتين من الشباب صف على اليمين وصف على الشمال وفي بنت عم ترقص بيناتهم وكان عم بيقولوا لها ضرب الغزلان من عنا وهوديك بيقولوا لا ضرب الغزلان من عنا وبالآخر مثل اللي اثنيناتهم عم يتحاولوا يتعزموا هاي الفرقة بتعزمها وهي الفرقة عم تعزمها بعدين بتروح بتختار واحد من هالفرقة وبنسحبوا على المسرح. كانت نكتة حلوة تنعطي فكرة عن اللحن. الموال المعروف قول مري وقولي السلام عالمعرفة يا جار وكلمة عوافي لالله بس قوليها والعشب عنا يا باس ودبلة الأزهار ولو مر ظلك عليها يوم يحيي ها ضرب الغزلان من عنا سيري عالدرب السالك يا ريما الهاربي منا شو ردك عنا ومالك حسادك طار صف خبار خبار وشغلولك بالك والجار نجار بيرمي الجار بنار تودي مهالك ضرب الغزلان من عنا سيري عالدرب السالك يا ريما هاربي منا شو ردك عنا ومالي هلولوه درولوك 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 درولوك. هاي أول مرة واحد بيستعمل حركات بتقلد المجوز بهالشكل. في أواخر الثلاثينات من القرن الماضي دخل زكي نصيف قسم الموسيقى في الجامعة الأمريكية وتعلم العزف على البيانو والكمان وأجرى تمارين في الصوت والأداء. انضم زكي نصيف إلى إذاعة الشرق الأدنى عام 56 وهناك تعرف على صبر الشريف وشكل ذلك بداية احترافه الفني وأعطى ألحانه لأشهر فناني تلك المرحلة سعاد محمد ونصري شمس الدين. انسى الدنيا وما فيها الا لبنان الغالي وبلادي وجنانها ضوى عيوني وموالي. انسى الدنيا وما فيها الا لبنان الغالي وبلادي وجنانها ضوى عيوني وموالي.
بلادي والعتابة المجروحة تطلع من قلب الوادي وتوصل عآخر روحة. ما بنسى جنان بلادي والعتابة المجروحة تطلع من قلب الوادي وتوصل عآخر روحة. بعتز بحيك جناني جناني أهلي وإخواني اسمع فيها أوطاني وبقشع قوتها بالي. عزت اليوم فيها إلا لبنان الغالي وبلادي وبلادينا طوالي وموالي. عزت اليوم فيها إلا لبنان الغالي. ألف زكي نصيف مع الأخوين رحباني وحليم الرومي عصبة الأربعة الموسيقية، ثم مع الأخوين الرحباني وفيليمون وهبي وتوفيق الباشا وصبر الشريف عصبة الخمسة، وكان هدفها الخروج عن الغناء الشائع. ليلتنا من الليالي العمر، كلتنا بنعرف انه كلمة هالليلة من الليالي العمر هذه كلمة تقليدية شيء تراديسيونيل، يعني هالليلة هالليلة من العمر هذه، يعني ما لازم نفوتها ابدا، لازم نفرح فيها ماكسيمو. لأن كلمة تقليدية كمان حطيتها عملتها عنوان لا للدبكي وبداية للدبكي. وليلتنا من الليالي العمر النجمات بترقص فيها، ليلتنا لطلوع الفجر بندبكها ومنغنيها. فيها نبرة لحنية بالبداية بتفيق السامع. ليلتنا من الليالي العمر نجمات بترقص فيها، ليلتنا من الليالي العمر نجمات بترقص فيها، ليلتنا لطلوع الفجر ندبكها وبنغنيها، ليلتنا لطلوع الفجر ندبكها وبنغنيها. ليلتنا أحلى صورة من الأحلام المسحورة، ليلتنا أحلى صورة من الأحلام المسحورة. والعين جبين البدر مزينا ومضويها، والعين جبين البدر زينا ومضويها. اكتملت شهرة زكي نصيف بعد العام 57 مع انطلاق مهرجانات بعلبك بأغنيات شعبية ودبكات فولكلورية، وفيها لحن عشرات الأغاني وغنى بعضها ووزع البعض الآخر لصباح ووديع الصافي طلو حبابنا طلو ونصر شمس الدين وسواهم. هلوجي ما إلها لحن، بس أنا أخذت منها الهيكل الإيقاعي، تقول تترارم تترارم تترا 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 تم، يعني قام الدب طاير قوس قتل سبعة من تنفس. أنا على هالإيقاع بدي ابني لحن. وكمان لأجل الصدفة لقيت في إله شبيه بالجناز السرياني، يقول تتتي تترتي تيلاري ريرام تيلاري رام تي تتدا تراري ردادي تيلاري ريرام تيلاري ريلاري ريلاري ريرام تيلاري رام. بيطلع الجو الثاني من هيدول، اخذت الكومبينة هاي طلعت معي الايقاع، بعدين قلت انا بدي اجيب اللحن لازم يكون هالاغنية هاي دخل فيها الفورما للأغنية الرائية. طلع معي هيك طلا لا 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 هاي بتشبه حركة المجوز لما يصير يحرك الدبيكة. طلوا حبابنا طلوا نسهم يا هوا بلادي، خير الرفوع على حلو ضحك الزهرات الوادي،
الكفايات غنينا وعلى الميات اتلاقينا الأبطال محلي إنسان الطير الشادي ونحن حكايات في باله منا نغمات موال نحن حكايات في باله منا نغمات موال ولما الناس مات تحلاله بين الغابات في نادي لما الناس مات تحلاله بين الغابات في نادي لحن للمطرب صباح أهلا بهطلي أهلا وعلى لبنان لقونا ولحن لفيروز يا بني أمي وأهواك بلا أمل